بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم تلاميذ ترون كومان في حصة جديدة على قناة مات سيجما. في البداية ما تنساوش اللايك إلى عجبكم الفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم الفيديوهات في الحين. حصة اليوم هي الحصة الثانية في درس لي فونكسيون بعد ما شفنا الحصة السابقة اللي كانت خاصة بالدومين ديفينيسيون القواعد اللي خاصنا نكونوا ضابطينهم. رابط الفيديو السابقة تلقاوه في صندوق الوصف وغادي يظهر على الشاشة الآن. الوغ في هذه الحصة ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا واحد التمرين تطبيقي ديال كيفية تحديد لي دومين ديفينيسيون ديال لي فونكسيون. نص التمرين يقول ديتيرميني لي دومين ديفينيسيون دي فونكسيون سويفونت. الوغ نحاولوا نبداو بالثلاث امثله الاولى. كما غادي تلاحظوا في المثال الاول عندنا x موان 1 في المقام، في المثال الثاني x موان 1 في الجذر مربع، وفي المثال الثالث x موان 1 في الجذر مربع اللي بدوره موجود في المقام. وهاد الوضعيات بثلاثه سبق الاشاره ليهم في الفيديو السابق من تكلمنا على شرط الوجود ديال لي فونكسيون اللي كيكون عندهم x موجود في المقام، وشرط وجود لي فونكسيون اللي عندهم الاكس في الجذر مربع، والكونديسيون ديكزيستونس نتاع لي فونكسيون اللي عندهم x موجود في الجذر مربع اللي بدوره موجود في المقام. دونك هاد الوضعيات بثلاثه سبق الاشاره ليهم، واللي بغى يراجع هاد القواعد يرجع للفيديو السابق. الوغ نرجعوا للامثله ديالنا. نبداو بالمثال الاول. عندنا f de x égale 3x sur x moins 1. تلاحظوا بلي عندنا مقام وشرط وجود المقام هو تو سامبلومون خاص المقام يخالف زيرو. دونك غادي نكتبوا d de f est égal x appartient à r ونديروا سلاش بحيث تيل كو، وهنايا نكتبوا شرط الوجود. الوغ هنا شرط الوجود بالنسبه لهذا المثال تو سامبلومون هو ان المقام لازم يكون يخالف صفر. دونك نبسطوا d de f تعطيني x appartient à r تيل كو x خاصها تخالف واحد، لان الا نقلنا موان زا غتولي بيان سور 1. Alors, شنو المعنى ديال d de f هي x appartient à r tel que x différent de 1. معنيتها ان f معرفة لكل x من r كيف ما بغى يكون x من r شريطة انه يكون يخالف واحد. في هذه الحالة غادي نقولوا بلي d de f كتساوي r كلها باستثناء الواحد. فرونسي كنقولوا r privé de 1 ou bien 1 exclu de r على اساس r قلعنا منها واحد. وبالنسبه للبريفي عندها جوج رموز، او بيان نستعملوا الرمز نتاع الناقص او بيان نستعملوا الرمز ديال الاونتي سلاش. تري بيان. دونك شنو المعنى نتاع ار بريفي دو 1؟ وكاننا غادي نمشيو عند ار كلها اللي هي المستقيم المدرج ونحيدو تو سامبلومون ال1، بمعنى غادي تبقى لينا موال لانفيني حتى ال1 وال1 اكسكلو، وعاوتاني من ال1 حتى البلس لانفيني. دونك نقدر نكتب دي دو اف بصيغه لي زانترفال، بمعنى دي دو اف هي موال لانفيني 1 اكسكلو union 1 exclu plus l'infini. Très bien. وبهذا نكون حددت بيان سور دومين ديفينيسيون، مي ماشي مطالب انني نديرو سو فورم دي زانترفال. الاساس هو انني نلقى شنو هما دومين ديفينيسيون. حنا بطبيعه الحال لقينا ا بريفي دو 1. نمروا الان للمثال الثاني. f de x égale لا راسين كاري ديال x موان 1. تلاحظوا باللي عندنا x موان 1 في الجذر غادي تغير الان شرط الوجود. دونك غتصبح عندنا d de f est égal x appartient à r tel que ما بداخل الجذر خصو يكون اكبر او يساوي 0. دونك متراجحا نحاولوا نديروا الحل d de f égale x appartient à r tel que x supérieur ou égal à 1. alors المعنى ديالها تو سامبلومون ان f معرفه بالنسبه لكاع لي زيكس اللي appartient à r شريطه انهم يكونوا كبار من واحد. وفي هذه الحاله من كنقولوا x اكبر من واحد، والمعنى ديالها تو سامبلومون ان الاعداد اللي كبار على واحد هما الاعداد اللي جايين في الانترفال 1 بلس لانفيني، والان بطبيعه الحال داخل لان عندنا اكبر او يساوي. دونك باش نعبر هنا على دي دو اف تو سامبلومون يكفي انني نقول 1 بلس لانفيني. دونك هي الانترفال 1 بلس لانفيني، حيت هما الاعداد اللي كيحققوا شرط الوجود نتاع x supérieur ou égal à 1. نمروا للمثال الثالث. f de x égale 3x sur racine carrée de x moins 1. في هذه الحاله غادي نديروا لا ميم شوز d de f égale x appartient à r سلاش ونديروا شرط الوجود. الوغ في هذه الحاله x moins 1 خاصها تكون supérieur strictement à 0، اكبر قطعا من 0. علاش؟ من جهه خاصها تكون تخالف زيرو لانها موجوده في المقام، ومن جهه ثانيه باش تعطي وجوديه الجذر خاصها تكون موجبه. دونك supérieur ou égal à 0 مع تخالف زيرو غترجع strictement supérieur à 0. d de f est égal x appartient à r tel que x supérieur strictement à 1، بمعنى ان f معرفه pour tout x qui appartient à r شريطه انه يكون اكبر من واحد. tout simplement هي الانترفال 1 بلس لانفيني، وهنايا الان غادي يكون اكسكلو لان عندنا strictement supérieur à 1. الوغ باش نلخصوا الوضعيات الثلاث غتلاحظوا بلي من يكون عندنا المقام فيه الاكس خاصو يخالف زيرو، وهذيك تخالف زيرو غادي من نبسطوها غادي ترجع لنا في التالي ار بريفي من داك العدد اللي غادي نلقاوه هنايا. ومنين يكون عندنا اكس موجود في الجذر المربع خاصنا نقولوا بلي داكشي اللي داخل الجذر كله خصو يكون اكبر من زيرو، نحلوا متراجحه ونعطيو النتيجه على شكل انترفال.
لا ميم شوز بالنسبة إكس من يكون في الجذر المربع بدور الجذر المربع موجود في المقام خص يكون أكبر قطعا من زيرو. الآن نمر إلى الأمثلة الموالية. السؤال الرابع اف دو إكس إيكال 3 إكس على إكس كاري بلس 1. قبل ما غادي نبداو هذا المثال نحاولوا نذكروا بواحد الأمر جد مهم في الرياضيات، هو أن pour tout x appartient à R x au carré est toujours supérieur ou égal à 0. المعنى ديالها tout simplement أن لو كاري ديال أي عدد حقيقي كيعطينا النتيجة موجبة، وإلا كان غادي يعطينا نتيجة موجبة دونك لو كاري ديما غادي يكون ديفيرون على أي عدد سالب. لو كاري est toujours أكبر من أي عدد سالب. Le carré est toujours supérieur ou égal à 0. Le carré est toujours supérieur strictement à أي عدد سالب. دونك هذه شي حاجة اللي دائمة التحقق بالنسبة لأي عدد. Ça c'est toujours vrai. دونك إلا هو toujours vrai ما غاديش يبقى شرط، ما غاديش يبقى تصبح أننا نقولوا عليه كونديسيون. حيت شنو هي الكونديسيون؟ الكونديسيون هي شي حاجة اللي تقدر تتحقق عند البعض وما تتحققش عند البعض الآخر. ولكن إلا كانت شي حاجة دائمة التحقق غادي تدفعنا للقول أن دي دو اف إيكال ار. علاش؟ حيت في داك الساعات غادي يكون عندنا هاد الشروط نتاع لو كاري يخالف ناقص 5 لو كاري سوبيريور موان 7 لو كاري سوبيريور 0 لو كاري سوبيريور موان 2، شي حاجة اللي محققة لأي عدد حقيقي. دونك ما تبقاش شرط، وبالتالي دي دو اف غتكون هي ار كلها. هادشي اللي غادي يوقع في المثال الرابع. بالنسبة للمثال الرابع عندنا دي دو اف إيكال x appartient R شرط وجود هو x carré plus 1 يخالف صفر. إلا بسطناها غادي تعطينا d de f égale x appartient à R tel que x carré est différent de moins 1. إلا قرينا بتمعن هاد العبارة غادي نوجدو بلي carré toujours différent de moins 1، يعني هذه شي حاجة دائمة التحقق، أو لا نقدروا نقولوا عليها toujours vrai. ونقدروا عليها كذلك نقولوا أنها vrai pour tout x appartient à R. ما يعني tout simplement أن d de f هي R، لأن هذا الشرط محقق بالنسبة لأي عدد حقيقي. دونك منين كنبقاو نخدموا d de f ونوجدوا شي حاجة دائمة التحقق بحال مثلا x كاري ديفيرون شي حاجة سالبة، x كاري سوبيريور لشي حاجة سالبة، بيان إيكال و بيان ستريكتومون، و بيان x كاري سوبيريور إيكال à 0، هادو توجور فري لأنه جايين كون أن لو كاري إي توجور سوبيريور إيكال à 0. نمروا الآن للسؤال الخامس. السؤال الخامس f de x égale racine carrée de x carré plus 1. دونك باش نصاوبو d de f غادي نكتبو d de f est égal x appartient à R tel que. الشرط الوجود هنايا هو أن x carré plus 1 خاصها تكون supérieur égal à 0 باعتبار عندنا لا racine carrée. دونك d de f est égal x appartient à R tel que x carré supérieur ou égal à moins 1 باعتبار هاد الان غادي نديبلاسيو لوطخ كوتي يعطينا موان 1. دونك غادي تلاحظوا بلي حصلنا على واحد العباره توجور فري محققه بالنسبه لاي عدد حقيقي، بمعنى فري بو تو اكس ابارتيان ار. دونك الا هي محققه بالنسبه لاي عدد حقيقي فري بو تو اكس ابارتيان ار معناتها تو سامبلومون ان دي دو اف هي ار. دونك باش نلخصوا الوضعيه ديال السؤال الرابع والخامس، منين نكونوا نخدموا دي دو اف ونوجدوا واحد العباره توجور فري نديروا في بالنا بلي دي دو اف هي ار، على اساس هذيك العباره راه محققه بالنسبه لاي عدد حقيقي. نتمنى تكونوا استفدتوا في حصه اليوم، وموعدنا حصه مقبله باذن الله. في امان الله والى اللقاء.